المنتخب التونسي المنتخب التنزاني بعدة حسابات. تشكر خطير اسماعيل يحط الكرة والجول مش موقع القائد. فيها ضربة جزاء للمنتخب التونسي ومشكلات. جون جاك انتهى بنالتي ومشكلات. Deuxième but sous les maillots des Aigles de Carthage pour Ismaël Garbi. Elliot Period, and that's a super strike from Faye Toto. He can hit them from distance. وتأهل منتخب تونس، الجماهير منزعجة والأداء بعلامة استفهام كبيرة، وكما تفضلت في البداية تونس ما تونس. عبد الكريم، تونس ما تونس. إذا تتذكر بعد نهاية المباراة الماضية والهزيمة أمام نيجيريا اختلفنا في هذا الاستوديو حول ما إذا كان المنتخب التونسي خاف أم احترم نيجيريا، خاف من نيجيريا أم احترمها أكثر من اللازم. اليوم أعتقد أن الكل يتفق على أن هذا تونس ممل، هذا تونس لا يعني يعطيك أي انطباع بأن فريق يريد أن يلعب كرة. 90 دقيقة لم نشاهد منها إلا شذرات من المنتخب التونسي. كان من الممكن أن يعني أنا شخصيا أقول الحمد لله، الحمد لله بأن اليوم على الأقل تنزانيا لم تنجح بتسجيل هدف ثاني وتجعل منتخبين عربيين يواجهها البعض ونخسر منتخب ديربي. عربي. نعم. قد نخسر منتخب عربي من الدور الثاني. الآن الفرصة لا زالت قائمة لتأهل المنتخبات. طيب تسمح لي، أنت انتقاد فتحي وانتقادك وكذلك انزعاج الجماهير التونسية للأداء المثالي، لكن بالأخير تونس تأهلت. تونس متأهلة. تأهلت تونس لا يعني قد يفرض، يعني لماذا القسوة؟ لا، أولا تونس منتخب تونس متأهل من بعد المباراة الماضية، هو ضمن التأهل. طيب هذا أمر منتهي منه. طيب كان يلعب إما على المركز الثاني أو الثالث. يعني القسوة عشان الأداء. الأداء هذا أداء مخيف، هذا واحد. هذه روح يعني ما أبي أقول تخذل، لكنها روح لا تحبط الجماهير، وبالتالي قد تكون التبعات مثل هذه النتائج ليس فقط على الجماهير، حتى على الفريق نفسيا ليس في صالح الفريق. جميل. صابر، ذكرت أن تونس تصنع التاريخ لمنافسيها. صحيح. لهذه الدرجة؟ نعم، وأعني ما أقول وهقول لك ليه. يعني منذ عامين تقريبا في يناير 2024 في النسخة الماضية من أفريقيا، وأنا فاكر التاريخ تقريبا، لأنه في ناميبيا طالبوا بأن هو يتعمل عيد قومي عندهم. ليه؟ لأنه كان أول تأهل في تاريخ ناميبيا، كان أول فوز في تاريخ ناميبيا، وأول حاجة يعملها ناميبيا عموما في أفريقيا كان على حساب تونس. تخيل ناميبيا تقابل تونس في أفريقيا، وما أدراك ما تونس وقيمة تونس وتاريخ تونس ولاعبي تونس، وناميبيا تفوز عليها 1-0 في الدقيقة 88 وتتأهل للدور الثاني. رقم تاريخي. النهارده بيتكرر بسيناريو مشابه. تنزانيا بتصنع التاريخ على حساب منتخب تونس. إذن تونس يصنع التاريخ لمنافسيه وليس لنفسه. فتحي اتكلم على
برازيل والله يسامحك يا فينيسيوس والله يسامحك يا وهذه رودريجو. لها علاقه فيما ذكرت من استحداث نظام التاهل. افضل المنتخبات في المركز الثالث في كاس افريقيا تنزانيا، او منتخب يتاهل بعد تحقيقه لنقطتين فقط. تاريخ بيكتب تاريخ تنزانيا، تاريخ بيكتبه على حساب تونس زي ما ناميبيا عملتها على حساب تونس. انا برجع للنقطه بتاعت البرازيل، انا بقول انه اهم لاعب في مباراه البرازيل من تونس ما كانش موجود النهارده، وده اللي صنع الفارق اللي هو الروح. تونس عشان نكون منصفين، تونس ليس منتخب نجوم، لا في محمد صلاح ولا في اشرف حكيمي في الفترات الاخيره، مش بس في الجيل ده، في الفترات الاخيره ما عندوش المواهب اللي نقدر نعول عليها ان ده النجم الكبير. لا بتلاقي في رياض محرز، اشرف حكيمي، لكن في محمد مجموعة صلاح جميل جدا. إيه؟ لذلك كانت نقطه قوه المنتخب التونسي دايما اللي بنعول عليها اللي هي قوه المجموعه والروح، كانت غايبه تماما النهارده. لذلك اللاعب الاهم في تشكيله منتخب تونس غابت تماما، لدرجه ان احنا ابتدينا نشوف المنتخب التونسي في اخر دقائق بيضيع الوقت عشان المباراه تنتهي بالتعادل. تخيل امام تنزانيا تونس بيضيع الوقت. جميل. بدر، من اين تبدا في كل ما تفضل فيه من انزعاج فتحي وعبد الكريم وصابر؟ نترك لك الحديث والتعليق. خلي تركتني في الاخير. هي. وهل تظنني آتي بكلام غير ذكرتني بالامس ذكرت بعثت مسج لي وليد رقراي، رد عليك وليد؟ لا، انا اوصيت انه يقفل هاتفه لانه هو يعني كل تركيزه على البطوله. وصل ولا لم يصل؟ لا، هو وصل بالنسبه لي، لكن هو استقبله جميل. يحتاج الى تاكيد. الى مدرب اخر. تركتني في الاخير. نعم. لعلي أكون أخف عسرة من اللي تقال، لكن في واقع الأمر أنا أقول لك بمطلق الأمانة، حلقت قلوبنا وأمالنا طلبا أو رجاء في تحقيق تونس للفوز حتى يغنيها من كل الحسابات الضيقة، لكن لغاية الأسف ما حلقت نسور قرطاج. إذا كانت مباراة البرازيل اللي تكلم عليها زميلي فتحي تمثل مرجع في جودة الأداء، مباراة هذه بتنزانيا مرجع في سوء الأداء، ولغاية الأسف أنه هذا سوء الأداء يجي في آخر مباراة من دور المجموعات، يؤكد على أنه هناك تدرج، لكن تدرج إلى الوراء وليس